الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لوي بن غالب بن فهد بن نضر بن معد بن عدن بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن نضر بن نزار بن معد بن عدنان بن أبد بن هميسة بن سليمان بن عوس بن بوز بن قمال بن أبي بن عوام بن ناشد بن حزاء بن بلداس بن يدلاف بن طابخ بن جاحم بن ناشح بن ماخي بن عيفي بن عبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن يسربي بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن عيزي بن زيشان بن عيسى بن أقناد بن إيهم بن مقصر بن ناحس بن زارح بن سمي بن مزي بن عرام بن إقدال بن إسماعيل عليه السلام بن إبراهيم عليه السلام بن أزر بن نحور بن سروج بن راو بن زي بن سرود بن أزر بن نحور بن سروج بن راو بن فايج بن عابر بن الفرشاد بن سم بن نوح عليه السلام بن لامك بن متشالح بن إدريس عليه السلام بن يارد بن ملهل بن قاي بن يارد بن ملهل بن قنان بن أنوش بن شيس عليه السلام بن حضرة آدم عليه الصلاة والسلام.